هاد النوع من التحليات هما اللي لازم يكونوا حاضرين معانا في سهرات تاع رمضان، تحلية راقية شكلا ومذاقا. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. جبت لكم هاد التحلية الرائعة بزاف بزاف بنينه، فيها طبقات. نتوما ما عليكم غير تكملوا la vidéo للاخر، شوفوا الوصفة كيفاش وجربوها واعطوني رايكم، خلوه لي في les commentaires. على بالي بلي راهي رايحة تعجبكم بالبزاف. ما تنساونيش بال j'aime. على بالي كلش راهو غالي، حنا toujours نحبوا نسهلوا عليكم، c'est pour ça نجيب لكم حاجة تكون يعني نديروا البدائل. انا هنا اليوم حنستعملوا les madeleines puisque les boudoirs غاليين، donc هاد les madeleines تانيك وحاجه جديدة وبنان. عندي paquet تاع flan vanille، ندير له كاس تاع الماء، نخلطوه ونحطوه فوق النار حتى يسخن. هذا هو كيما نقولوا حنايا le sirop اللي رانا رايحين نشربوا به les madeleines. دوك انا نحطو فوق النار حتى يسخن ونجو نكملوا الوصفة كيف كيف. le temps اللي هذاك ال flan بالحليب راهو يسخن، نجيب les verrines اللي راني حندير فيهم التحلية، نحكم les madeleines ونقطعوها هكا. l'essentiel انا نسحقها تتشمخ لي، هذا ما كان نسحقها باش تتشمخ. هذه الطبقة الاولى. هذا c'est du cake، تقدروا تانيك ديروا البسكوي تخدموه في الدار. انا كيما قلت لكم سهلتها، تشريها هكا en plus رخيصة هاد les madeleines. هكذا هنا ها هو سخن، شوفوا ندير هنا نشربها، نشرب ال madeleine هذه، ندير كيما نقولوا كمية مليحة. ومن بعد هدايا كي تحطوه في الفريجيدار راح يجمد لكم هاد le flan ويعطيكم مذاق بزاف بنين. l'essentiel نشربوها bien. دوكا بالمغرفه نبدا نسقم هكا. شوفوا déjà هكا كيما كنتو تشوفوا راهي تشربت الله الله هكا très bien. هذه الطبقة الاولى راهي واجدة. بالنسبة للطبقة الثانية واش عندي هنا؟ نص لتر تاع الحليب، نديرو معاهم 4 مغارف كبار تاع السكر، نديرو حبيبه تاع البيض، ونزيدو 2 مغارف تاع la maïzena يكونوا شوية معمرين. هنا برك للسكر اني حنزيد مغرفه، سما درت 5. حنا في الدار نحبوا حاجة حلوة، نتوما ما تحبوش الحلو بزاف تقدروا ديروا 4. l'essentiel من 4 حتى ل5 مغارف. نخلط هكذا كلش ونحطوه فوق النار حتى الخليط يتقال. هاوليك الخليط اللي نتصلوا عليه، هذا هو القوام. عندي لهنايا نص مغرفه كبيرة تاع la margarine وهو سخون، مع شوية تاع la vanille هكذا، ونكملوا نخلطوه حتى ندوب هذيك la margarine. Le temps اللي كانت هاد la crème هذه تعقد، انا كنت زدت عاود رجعت هذاك le flan هذاك اللي بالماء، عاود رجعته يسخن puisque نسحقو. دوك هاي ديك la crème واجدة. نجيبو les verrines هاوليك ونبدا نعمر غير بشوية. بسم الله هكذا هكذا. Très bien. دوكا هنا نكونوا شوية rapides. عندي لهنايا شوية تاع فريزه كنت قطعتها، كانت عندي حبيبات، وحبيبه تاع البنان ولا نص حبه ولا الفاكهة اللي عندكم. تقدروا تاني تستغناو، ما ديروش كامل les fruits. نحطوا هنا شوية تاع البنان هكذا. تحلية بزاف بنينه وراقيه. راح تجي معمره les fruits. ونزيدو شوية تاع les fraises. هكذا. دوكا واش نزيد نجيب؟ نعاود نجيب ندير طبقه تاع les madeleines، بصح هاد الخطرة تكون une couche رقيقه، ماشي بزاف بزاف بزاف. نزيدو هادي هكذا برك. نزيد نجيب دوكا هذاك الخليط تاع le flan وندير هكا باش نزيد نشرب هاد ال madeleines هادي. شوفوا هي تشرب، les madeleines يشربوا ماشي كيما les boudoirs. لو كان ديروا les boudoirs biscuit champagne معناتها ماحش يشرب لكم بزاف، بصح هادي تشرب، les madeleines يشربوا puisque جايين شوية ناشفين. donc شربوهم مليح هكذا باش كي تحطوا المغرفه تاعكم تهرب. وفي la fin نكملوا بهاد la crème، نديرو une couche تكون خفيفة حتى يتعمروا les verrines. هامليك les verrines كي كملناهم. شوفوا لهنا الطبقات، ال madeleine بعد la crème les fruits، نزيدو ال madeleine وهاد la crème. المهم دوكا ندخلهم يبردوا، نخليهم يبردوا très très bien، ومن بعد في الاخر تقدروا تزينوهم ب la chantilly، تقدروا تخلوهم هكا ديروا لهم que des fruits، يعني لكم الاختيار في التزيين. انا دوكا ندخلهم ومن بعد نشوفوا واش راح ندير لهم ونشوفوهم واجدين ان شاء الله في صحن التقديم مع الاخر يعني. والتحليه راهي واجدة قدامكم، شوفوا خليتها تبرد bien في الفريجيدار. راني نعاود نوريكم في الطبقات، شوفوا كيفاش الطبقة تاع ال madeleine، الكريمة، les fruits. بالنسبة للتزيين انا حكمت شوية كاوكاو effilé، حمصته درتو هكذا من les côtés، وفي الوسط درت une rosace تاع la crème chantilly طلعتها، وكاسيت les couleurs في الغوج بهذاك التوت حطيته في الوسط. شوفوني نوريكم لهنا من الداخل، الصورة راهي تعبر على نفسها كيما نقولوا، والبنة ما نحكيوش، راني نقول لكم واحد البنة بزاف بنينة، surtout كي تكون هكاك باردة، و les fruits يزيدوا في البنة النصة باش نكونوا متفاهمين. Mais ça veut pas dire que ما تقدروش ديروها بلا les fruits، لا لا، تقدروا تستغناو عليهم وتجيكم بنينة. تقدروا هذيك la crème ديروا لها كاش goût، par exemple l'arôme تاع البنان ولا l'arôme تاع les fraises. المهم نتوما تنوعوا كيما نقولها ونعاودها toujours، حنا نعطوكم الساس تاع الوصفة وانتوما تكريي وتزيدوا الاضافات اللي عندكم وعلى حسب واش عندكم في الدار. المهم لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. خلوا لي في les commentaires اي وصفه راكم حابين نتشاركها معكم. نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين، تهلاو بزاف في رواحتكم، سلامه.